السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في مطبخ ماما مليكة. اليوم جبت لكم وصفة جديدة اللي هي البافالو وينجز، الأجنحة الدجاج، بس مش مقلية. أنا جبتها اليوم، بدي أشارك معكم طريقتي المشوية بالفرن. أتمنى وصفة اليوم تنال إعجابكم. تعالوا مع بعض نشوف المقادير وطريقة التحضير، وأتمنى لكم فرجة ممتعة. يلا تعالوا نبدأ مع بعض ونشوف مقاديرنا. في عندي هون 2 باوند من أجنحة دجاج. أنا غسلتهم ونظفتهم بالطحين والليمون والملح وصفيتهم منيح. في عندي هون معلقة كبيرة من الثوم الباودر، معلقة كبيرة من البصل باودر، معلقتين كبار من بيكنج باودر، ملح حسب ذوق، معلقة كبيرة من البابريكا، معلقة صغيرة من الفلفل الأسود. هذه هي كل بهارات اللي بدنا نخلطها مع بعض ونعمل فيها أجنحة دجاج. خليكم معي. هلا بدنا نخلط كل البهارات تبعونا. بدنا نحط الملح الأول، البابريكا، هاي البهارات كثير طيبة، جربوها إن شاء الله بتعجبكم. هلا حطينا فلفل اسود، ملح، البابريكا، هلا الثوم باودر، جارليك باودر، هلا البيكنج باودر. هذه هي اللي حتخليه ينفخ معانا، زائد يكون طري من جوا ومقرمش من برا. هلا بدنا نخلط كل البهارات تبعنا مع بعض. ما خلطنا البهار مع بعض بنعمل العملية هاي، نمسك الجوانح بمحارم المطبخ بننشفهم من المي. لازم نعمل هاي الحركة، يعني بنشيهم، مع انه انا زي ما قلت لكم غسلتهم، بس لازم ننشفهم مع بعض. هيهم بعد ما نشفتهم منيح. هلا بدي اوزع عليهم البهارات منيح. بدي اخلطهم، اتاكد انهم كلهم تشربوا البهارات معانا. بهرتهم، بدي اغطيهم ببلاستيك المطبخ وبدي احطهم في الثلاجة اقل اشي 20 دقيقة. بدكم تخلوها ليلة كاملة فيكم تخليهم، بس اهم اشي انه من ربع ساعة ل 20 دقيقة. وبدي ارجع لكم، بدنا نكمل خطوتنا. هون في عندي 3 جزرات، وفي عندي سيلري اللي هو الكرافس، بقدمه مع هاي تعتبر يعني مقبلة، فبقدمها مع خضرة عشان الاولاد بيحبوها. هلا بدي نقشر مع بعض ونقطع الخضرة تبعتنا. طبعا هاي الجهة الطرية بحطها من تحت، بنحاول نبعدهم شوية عن بعض. هاي الدجاج تبعنا بعد ما حطيناه بالصينية، شفتوا كيف حطيته؟ ما حطيتش لا زيت ولا شيء. طبعا اذا انتم مش متوفر عندكم هذا الشبك، فيكم تحطوا الصينية على طول، دهنوها بزيت، يعني بتحطوا لكم 3-4 معالق زيت ذرة، مش زيت زيتون، وتحطوهم. طبعا انا الفرن كنت مسخناه على 425 فرنهايت، اللي هو ال 218 سلسيوس. بدي هلا ادخلهم على الفرن 23 دقيقة، بعدين بطلعهم واقلبهم واحطهم 25 دقيقة. هلا خليكم معي، بدي ادخلهم الفرن 23 دقيقة، بطلعهم برجيكم كيف شكلهم، نقلبهم مع بعض ونكمل. هلا بدنا نعمل صوص البافالو صوص مع بعض. هلا بنحتاج 2 باوند من أجنحة، هي تقريبا أقل من كيلو بشوي. نحتاج 8 معالق من الزبدة، اللي هو قالب واحد، اللي هو بالجرام 113 جرام، اللي هو 8 معالق كبار، اللي هو أصبع زبدة. هلا بدنا زبدة مالحة، زبدة حلوة، زي ما بدكم، بس يستحسن تحطوا زبدة مالحة.
هيا حطينا قالب الزبدة. هلا في عندي هون ثلث من الكوب كاتشب، في عندي هون معلقتين كبار من العسل، وفي عندي هون أنا بستعمل هذا الصوص، نستعمل كاسة اللي هي المعيارية، شايفين كاسة. هيا حطيتهم على النار. بدنا ندوب الزبدة مع بعض والصوص الحار والكاتشاب والعسل مع بعض لحد ما يغلوا لهم غلوتين خلص، وبدي اقيمهم. شايفين هيو كيف ساحت الزبدة معانا خلص، هيو غلى غلوتين. هلا بدي اطفي عليه. شايفين كيف قوام الصوص؟ هيك بدنا اياه خلص بكفيه. هي بعد ما طلعتهم بعد 23 دقيقة، شايفين كيف شكلهم؟ يعني لسه ما تحمروش. بدنا نقلبهم ونعاود نرجعهم للفرن. شفتوا ما حطيتش ولا نقطة زيت. هلا بدي ادخلهم على الفرن كمان 25 دقيقة وبعدين برجع لكم، خليكم معي. وهي الصينية تبعتنا بعد ما طلعناها بعد 25 دقيقة، شايفين كيف تحمر معانا؟ وشفتوا الزيت اللي نزل منه؟ هذا بس الزيت اللي طلع من الأجنحة، ما ضفتش عليه ولا نقطة زيت. هلا وهو سخن بدنا نحط عليه الصوص ونخلطه مع بعض، خليكم معي. هلا بدنا نحط الصوص تبعنا هون. هلا بدنا نقيم، بدنا نحط الوينجز تبعنا. شايفين كيف تحمر؟ طبعا اللي بحبه مقلي ان شاء الله بشارك معاكم اللي هو الفيليه البريست، اللي هو الدجاج الفيليه الصدر، بشاركه معاكم. هلا بنضيف عليه الصوص اللي يضل معانا. هلا بنخلطه منيح طبعا عشان الصوص يتلبس في كل الأجنحة. هي بعد ما خلطته بالصوص، هلا بدي اقدمه مع الجزر اللي قطعناه مع بعض ومع الكرفس، وبدي اقدمهم مع الرانش اللي هو الديبينج هذا الصوص. خليكم معي وارجع لكم. وهي الوينجز تبعنا بعد ما جهزناهم الأجنحة، شايفين كيف سويتهم معاكم. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة. شايفين كيف تحمروا، وطبعا الريحه ما اقول مش لازم تجربوهم وتقولوا لي رايكم. انا بقدم معهم، اولادي بيحبوه يعني مع الرانش ومع الرانش صوص. وفيكم طبعا زي ما قلت لكم بدل البافالو صوص فيكم تحطوا باربيكيو صوص. انا بقدمهم مع الكرافس والجزر على اساس انه حامين شوي. طبعا الصوص الكميه اللي حطيتها على الحراق فيكم بدكم تقللوا منها تقللوا على حسب، بس هم هيك بيتاكلوا يعني اطيب. شايفين كيف شكلهم بقرش من برا، كريسبي من برا وطريين كتير من جوا.